لا تحط براسك انه هذا حصان بطل ما بينضرب. انا انتظرني لاني اخذ لسان الملوك كلها، ولا ابغى حتى القائمه حقت الخيل حقت الصبل ما ابغى. ترفع الراية استعدادا للانطلاقة، فتحت البوابات على بركة الله لتغازل كأس أفريقيا إلى ختام هذا الأسبوع، وقيمة الجائزة 150,000 ريال. توسع الفارق، عبد الله سليمان العقيد يستحث للهروب أكثر وأكثر. في شيء غير قاعد تسويه، أنا ما أعرف شنو هو. هذا توفيق من الله الحمد لله. تقدر تاخذ اللي تبغيه؟ ايش رايك انت؟ تقدر توصل للي تشوفه؟ والله على الله. تقدر تقول اللي ودك تقوله؟ انتم صدق تكلمون؟ تقدر تصدق اللي تسمعه؟ انا اشوف ما احب النفاق، ما احب افتش. في فرق كبير بين اللي تشوفه واللي يشوفه الغير، يعني صح. وفي فرق كبير بين ما تقدر وبين ما تبغي. لو سمحت وفي فرق أكبر بين تتناسى ونسيت. بس هذا هو لازم، ما هو شرط ياخذ الكلام. في كلام ينفهم بدون ما نقوله، وفي كلام لو نقوله صعب نفهم الحين. انت ما خليتي شيء، ما خليتي شيء. وين مكانك بين هالناس وليش؟ خايف خوف رهيب. وين مكانك بين كل هالهدوء؟ والضجيج. الناس ما تسكت يا ابوي، الناس ما تسكت، بس انا اشوف بعيني. شوف بعينك، بس دايما اسأل هل تقدر تاخذ اللي تبغيه؟ ما احنا بنايمين. الورقة التكتيكية في هذا الشوط يبدأ إلى المركز الأول. بس بعرف معلومة واحدة. I don't do anything. They give me 6 days. مهما كان انت لما تشارك يصير فيها شوط نكون واضحين أكثر. في خير مرشحة في الشوط طبيعي وأكيد من ضمن المرشحات. أرطبون مرشح، في خير كويسة في الشوط. بس معقولة ما نذكر غير أرطبون؟ على مسافة السفن فورلونج. إذن اندفاع موفقة سيداتي أنساتي سادتي
يا من تشاهدون وتتابعون ميدان الملك عبد العزيز هنا في الجنادرية في سادس أشواط هذا المساء. الخيل الرابحة من انتصار إلى انتصارين على مسافة 1400 متر. قيمة الجائزة 92,000 ريال. يبدأ جوهر الناريز. القصة كلها هني، كلها مع جوهر الناريز. يعود بعد انتصاره بكأس المؤسس. ايوه اليوم المسافة 1004. 1004. والله تعور جوهر الناريز الحين هذا أول سبق، ولا احنا متوقعين انه ان شاء الله انه بيفوز، لكن ان فاز مرحبا، وان ما فاز احنا عارفين انه يعني اليوم ممكن نقول يدخل عشان الاسبوع الجاي جروب 3. ما ندري والله، ما ندري. نعرف ان جوهر الناريز يحب التدبير. بس قبل لا نفكر في الأسبوع الجاي، هل احنا واثقين منه الحين؟ العلم عند الله وانا اخوه. ويمكن لو بتسمعون كلامي بتقولون معقولة، وليش؟ في أحد بيقول عن بطل كاس المؤسس كذي، بس أنا من أسمع كلام أحمد عبد الواحد يصير فيني كذي. في خير، العالم كله عنده خير. 18 راس 18 راس قوايا. وغير ذي في التصريف ما شاء الله فارقا عن الخيل اللي معه كلها، بس اللي قبل شوي خانتها بعيدة. 18 خانتها بعيدة، هي اللي بتضرها شوي. والله على الله. شفتوا الانطلاقة وشفتوا شلون؟ وجوهر الناريز يحب انه هو يطلع في المقدمه، يعني لازم من البدايه يطلع اسرع سريع. وأيضا رباعي مع جوهر الناريز من المسار الخارجي. عندي مدرب خبير وركبية زينة، ليش ما يكسب من أول مرة؟ وأرطبون بعد ليش ما يفوز أو يأدي على الأقل؟ حتى فهد ترى مدرب، هذه فرصته. لان ارطبون في الرياض مستوى غير عن اللي شفناه في الطايف، يعني في تطور قدرنا نلاحظه مع فهد. في تطور إن شاء الله، وإن شاء الله بيجي أحسن. بس مع اليوم الشوط هذا ما أدري. مع جوهر الناريز إيفنت، ما في مقارنة بين أرطبون وبين إيفنت، صح؟ ايفنت ما عليه كلام. ايفنت قادمة في المرتبة الخامسة. هنا قصاد مع المنعطف الأخير مع محمد الشريمة. جوهر الناريز قادم مع وجبرتو راموس. المنعطف الأخير صراع تعزيز الانتصارات. لو إيفنت فازت ما بتعزز أي انتصار، ولو جوهر الناريز بنفس الكلام. بطل كاس المؤسس ولا بطلة كاس الطايف للأفراس؟ المسار الخارجي غار الهاشمية تبحث عن مسار. جوهر الناريز قادم، ولكن ايفنت قادمة بالدخول الآن من المسار الخارجي. يحافظ جوهر الناريز. جوهر الناريز يحافظ، يوسع الفارق. ايفنت بالدخول، ولكن جوهر الناريز من أول حضور يسجل هذا الانتصار. اصلا من كان يقدر يغلب بطل كاس المؤسس اليوم؟ خير كثير تغلب اليوم؟ لا. من؟ قصاد ولا مغبوطة ولا بيز ستار؟ برا الميزان. ايه ما أعرف. الحمد لله اول مره يعني نطلع من ميزان. وبعدين شلون نقدر نقارن بين اللي الوحيد تصنيفه 101 وبين الباقي؟ تغلبوه ليش ما بيغلبوه؟ كل الخيل تنغلب. الخيل السباق ما الغالبي ما في حساب ما بينغلب. عادي عندكم إذا قلت لكم إنه فعلا كان شوي وبينغلب؟ خفت شوي إن تضايق الفرس اللي جت؟ هي فرس ولا حصان؟ الفرس اللي جت على برا. حليلة والله قربت شوي. مو شوي، قربت وايد ترى. هاي تخلينا نفكر في تفاصيل وايد. إن شاء الله بإذن الله. تخلينا نفكر في ايفنت ومستواها، وتخلينا نفكر في جوهر الناريز ومستواه. بإذن الله إن شاء الله. أبي تقول لي شنو كان بيفرق معاها اليوم عشان تدخل فوتو فينش، يعني راس براس بالضبط وياه؟ ممكن اليوم الفرس نقصها شوي جهوز، لأن آخر شيء وقفت الفرس، ثبتت الفرس. ايه كان ممكن. انا عارف انه ايفنت تركض. خفت انها تغلب اليوم؟ لا ماني خايف عليه لجوهر الناريز. شفت انك ما كنت خايف يعني ما ينغلب، صح؟ انا ما خايف عليه، ليه ركضته؟ اي بس كذي لان جوهر الناريز بعد اليوم يعني مو بجهوز 100%. صح. اي حسام بطل ما جايب مدربه الا محضره، ما راح يجيبه يحضره في الشوط، بيجيبه حاضر. يا يظل هاي الفرق بينهم او انه يروح. اي وجهه كان براد، وجهه كان براد. لكن زي جوهر الناريز ما اتوقع يسجله هو نص جهوز او سكين، لان حسام بطل لا بس انا من زمان يعني. اي صح، لكن فطبيعي اول مره كذي يصير ولا لا؟
الا طبيعي انه يكون حصان ما هو جاهز 100%، لكن اكيد انه يعني طق له ستارد، مسوي له سباق تجريبي، يعني جايبه فت. بس إذا هذا المستوى النهائي له كان مفروض بعد المسافة أكثر بينه وبين إيفنت. لا عادي، لانه الفرس هي بطله وهو بطل، كلهم ابطال ما شاء الله. إيفنت بطلة بس مو نفس جوهر النوريز إذا من ناحية تاريخ وريكورد وسجلات، صح؟ ان شاء الله. لا فرس بطل، يعني لو تدخلين على سجلها. شوف يا توفيق، هو محضرينه الاسبوع الجاي، ويعني ما يهمه لو من ما كسب الله حج عليه نقول طيب تصير بطلة. بس انت تتكلم عن من غالب كاس المؤسس، صح؟ كاس مؤسس ماخذ البطل يعني جوهر النوريز، لكن هي بعد ما شاء الله ثاني ثالث ثاني كاس الطائف اخذت وما تنازلت، ومن كاس الطائف اول مشاركه قدمت سباق مثل هذا. بكره نبعد لك اياه. مو مهم الحين دام إيفنت صارت أخت جوهر النوريز. جوهر الناريز، جوهر الناريز يحافظ، يوسع الفارق، إيفنت بالدخول. تتوقع هم الاثنين جوهر الناريز وإيفنت بس هم راس الشوط. والله دخول قوي، بس عاد جوهر الناريز فرق. جوهر الناريز من أول حضور. واليوم كاس سعيد الماجد اول نسخه. اسم واحد في الشوط ارشحه وحصان اسم واحد، والله ما اقدر صراحه بالشوط ما اقدر. هالقد صعب نرشح؟ انتوا شوفوا الاسماء، ترى المشاركين مو بوايد. شوف الشوط ما فيه كم، فيه كيف. يعني فيه شوط فيه نوعيه وفيه خيل. بس بين هالخيل الا ما يكون في اسم لازم يكون مرشح. بروح مع سفت شور. ليه؟ لأن الحصان هذا ما شاء الله قدم مستويات كويسة، في الطائف كسبان، والسنة دي كسبان قبل أسبوعين، صح ولا لا؟ صحيح. أي نعم، فيعني منطقيا يعني يقول هو الفيفرت. سفت شور حصان 2004 يعني ال2000 الحصان يعني ولد دباوي، أنا أقول إن ال2000 ما راح يرتاح. أتوقع بس ترى مو غريب عليه يفوز، بس أنا كتحليل قبل الشوط أتوقع الحصان هذا يرتاح بال2004. إيه مع المسافة 2000 قريبة عليه شوي. والله يحب المسافات هذه وما هي بعيدة عليه. يعني. سويها عبد الله سعيد. منو عبد الله سعيد؟ عبد الله سعيد مدرب الموسى هو ولا هو؟ عبد الله سعيد. ما الناس تدري كلها عبد الله سعيد. الله اعلم، احنا نشوف البرنامج. طيب ايش بيسوي عبد العزيز؟ من عبد العزيز؟ عبد العزيز عبد الله مدربه. المدرب ان شاء الله انه يشيل الشوط، الله كريم الله يوفقه ان شاء الله. حصانهم زين، هم مرشح، والمراكض اللي راحت يعني مستوياتها زينه. 2000 برضو كويسه معه، يركض ما عنده مشكله. هو يفضل 2400. انا لو انه 2400 اقول لك ان شاء الله. غيرت رايك الحين؟ غيرت، لان 400 متر تفرق. يعني انت شوف خذها قاعده، الاسد تعال لا تجي في الغابته، والقرش لا تجي في البحر، معروف الشيء ذا. فهذا يعني مسافته انا 2400 اعتقد، ويعني انا شايف على 2400 اداء افضل شيء. بعد ما شفنا ان المسافه 2000 من تروح معه؟ برضه اروح مع سفت شور. هذا حصان طامق مشترى 260 باوند، هذا ولد دباوي. يعني في مقولة للشيخ محمد بن راشد المكتوم يقول إذا شفت الشوط واحترت فيه عليك بولد دباوي. هذه الدباوي دماء محترمة. أنا بريكفيلد اليوم إيدي كاسترو مع سفت شور. بريكفيلد نشوفه ماشي مع إيدي كاسترو، اليوم عليه وجبرتو راموس. وجهة نظرك كخيال سابق مدرب بيمشي مع راموس؟ I ride the horse I think twice. I think ولو شنو قلنا ما حد بيعرف غير عبد الله، وابشركم ترى تصافينا. والله هذا مو بثقة، يعني هو مو بثقة، يعني ممكن يونسنا وممكن انه ما يونس. عشان ايدي مو موجود معه. not around the horse. What? So I had to ride my style. I know. I just want you. I have a contract. I have a. بس أنت مو مقتنع إن بريكفيلد ما يمشي صح إلا مع إيدي. لا هو مع إيدي وكسب مع العوفي بعد، ولكن أبدع عليه إيدي. بس اللي اليوم يخليك متردد من بريكفيلد هو طبع بريكفيلد، وهو لأن صج إيدي مو موجود معه. هذه ظروف خيل السباقات، هذه ظروف ما تدري وش يصير بالحصان، ما هو لأنه يمكن نيدي يوافقه الحظ انه يركبه باشواط الحصان بعتم جهوزيته. واتمنى لهم التوفيق.
لا كراموس هل تتوقع يؤدي اداء مع بريكفيلد؟ ما في شك ان راموس من افضل الخيال، وايدي كاسترو ايضا من افضل الخياله، كل هذول يعني خيال عالميين ومخضرمين، يعني لهم من النتائج ما يكفي. It's good rider and everything good. All the best everybody. Okay, everybody a chance. Has also have a chance. So it's tough race. It's kinda easy. وفي أحد ذكريات الوفاء تنطلق هذه الجياد 11 من الجياد متنافسة على كأس سعيد الماجد يرحمه الله. سوفت شوور، بريفونتين، فانديكيت، بريكفيلد، شعام، ستار اوف وينز، وديكن، هيسلود، الدروازة، بلانتين، ذا تانكسير، قافرش. هنا بريفونتين أحد الأسماء المرشحة يقود السباق مع نايف العنزي. يمكن إن شاء الله ما يقوم مع أحد ويكون إن شاء الله اليوم بيكون مرتاح. والله حاليا من اللي نشوفه مرتاح، بس مثل ما تعرفون نايف أول مرة معاه بعد. صحيح أول مرة، وأشكر مدربه مشعل المطيري على هالثقة هذه إني أركب الحصان اليوم. متعاملين خير إن شاء الله. والله برفنتاج. شوف الحصان هذا ما قصر، يعني الحصان هذا كل ما راح بشوط إلا يعني يقدم مستوى المطلوب منه. صدق إنه مو محظوظ، ترى الحصان هذا مو محظوظ. يعني لو تحسب نتائجه يمكن 6 مرات أو 7 مرات ثاني. حصان شخصيته هالشكل. حصان كويس، بس اتوقع يضره التدبير. ثالث سبق على وجه. هذا السؤال اسال اهلهم ابخص، يعني انا ما ادري عنهم، ما ابخص يعلمك عن كل شيء. يا رجل احنا قاعدين ندبل كخليجيين عشان عندنا مشكله، مطلوب من عندنا 5 فوزات من ضمنهم كاس. شلون ما ادبل يعني اربطه؟ انا لازم ادبل عشان قبل ولي العهد احقق الشروط اللي عندي. فانت تجي تقول لي مدبل، انا مدبل مجبور ادبل وراح ادبل الا استوفي الشروط. وهالقرار يحتاج صراحة نوقف عنده، بس مو بالحين، لأنه مهم نشوف شنو بيأدي بريفونتان. أيضا المحاولات للتحرك من الدروازة التي يسير خلفها بريكفيلد بالشعار الأحمر، ثنائي الأحمر. أقول لك حصان اليوم راح يقدم مستوى يعني بالنهاية راح أصفق له. نيوزيلندا واستراليا بدأ بالتحرك. هنا نشاهد الأسماء تحركت. ستار اوف وينز، ابن سي ذا ستارز يتقدم. أبي أسأل عن ستار اوف وينز. ليش ما ركبت خياله؟ مو مسجل عليه خياله. ايه مو بيركبه خياله، لأن حصان داخل سباق أكيد بيركبه خياله. أجلنا بيركبه، بس من اللي بيركبه؟ بيركبه كامل إن شاء الله. وليش تأخرت هالكثر وشنو بيفرق معاه ان انت وايد تأخرت في ان انت تختار الفارس؟ الخيال عنده ملتزم ويا اسطبل، يعني ما ركب عند الاسطبل واخذته. بس تتوقعون كاميلو بيقدر يفوز معاه مثل ما فاز أليكسيس مورينو معاه في آخر سباق؟ فواز غريبة هذا بالاشواط هذه، ما ادخل ابحث عن الاول. اعتقد اعطيتك الكفايه. دائما حاضر في المناسبات الكبيره ابو ناصر. وصراحه الثقه في فواز كبيره، خصوصا انه الحين انت الثالث على القائمه، ما يصير. انا بدور غايمه، ما ادور غايمه، ادور غايمه. اجل انت ما تدورها، بس شيء مو بسهل ان انت توصل حق المركز الثالث في القائمه. يعني انت فواز ترى ما باقي لك الا شوي وتكون الوصيف، وبعدين خلاص تاخذ المركز الاول. ما ابي غايمه، واللي بيفوز بالغايمه الله يبارك له. ليش ما تبي القائمه؟ ما ابي غايمه، انا اللي يدور الغايمه اللي يبي الناس تعرفها. انا الناس ما ابي احد. لا، ولكن مجرد ان اسمك يكون في المركز الثالث في القائمه معناته ان في نتائج قاعده تتراكم. ايش رايك انت؟ هذه رايي يا اقول لك رايي في ذي الموضوع. الحمد لله. شو اقول لك؟ هذه رايي الصراحه، يعني احس ان احنا احيانا نحتاج ان احنا نفاضل بين الفوز بالكؤوس وبين حصيله الموسم. طبعا انا اول واحد اطالب اشواط الكؤوس هي اللي تضاعف، يعني المدرب بدل لا ياخذ نقطه ياخذ 3 نقاط. صح، هي اللي يفوز بالكاس. انا طرحت الفكره عليهم. وافكار وايد غيرها مطروحه اكيد، بس من بيفوز الحين؟ هنا نشاهد بدأ بالتحرك بريكفيلد بطل كاس نيوزيلندا واستراليا، بدأ بالتحرك. هنا نشاهد الاسماء تحرك. عاد نبي كاس فواز ان شاء الله. والله ياي. كل شيء الخير جاي بقبال. ياي باذن الله. جريب. بخليكم انتم تصورون باذن الله. اصبروا ان شاء الله. اوكي، اهم شيء نستلم كاس فواز ان شاء الله. ايضا فانديكيت ابن لوب دي فيغا بدأ بالتحرك. الشوط القوي الدروازة الى المركز الاول. الشوط اللي تمشي، بس ما اتوقع احد بيمشي معها، يعني ما اتوقع ان احد بيمشي، لان اكثر الخيل واسماء المرشحه والخيل الزينه يعني كلها استير. ما اشوف في اسطبل مدخل راسين الا الاسطبل الاحمر.
دروازة بتسوي شيء برضه؟ والله ما اكيد ما سجلوها الا طمعانين فيها، اكيد يعني الله يوفق. من كلامك راح نقول راح اثنين بس. ايوه اللي هو سوفتشور وبراكفيلد. المركز الثاني المنعطف الاخير، الخط المستقيم الدروازه الى المركز الاول، المنتجه محليا ابنه سواب توسع الفارق. عبد الله سليمان العضيب يستحث للهروب اكثر واكثر. قافرش قادم، قافرش من الخارج، ابن دستيورد هيومر ماصيل السرحاني. قافرش في هذه اللحظات بطلا لكأس سعيد الماجد يرحمه الله. إذا قافرش. قولوا لي، في أحد توقع هذه اللي بيصير؟ في أحد توقع قافرش؟ مفاجأة للشوط. القص من أخوك أنه يعني كالأسماء اللي معه يعني يعني ما أخفيك، حتى أنا مدرب أنا كنت يعني أقول إن شاء الله أنه ثاني. فهمت علي كيف؟ إن شاء الله أنه ثاني. بحكم أنا لما أشوف الأشواط وراجعها من أول جديد وشوف السباقات ورتم السباقات اقارنها مع حصاني، يعني يقول لو كذا لو كذا لو كذا. فهمت علي كيف؟ يجيك تردد احيانا، يجيك خوف، لكن الحصان ما شرط. والله هو مو محطوط في الشوط صراحه. احنا حاطينها كمفاجاه للشوط. قراءتنا احنا اهل الخيل حاطين مفاجاه للشوط. لا، ما الحصان على السباقات اللي فاتت ما كان لكن العام ركض، العام نهايه الموسم ركض. يمكن الحصان عنده ظروف لكن ركض اليوم الله يبارك له. بس الشوط معكم في ابطال وهو بطل حصان. لو تدخلين على نتائجه، حصان ما شاء الله مقدم مستويتين، والحمد لله هذا توفيق من رب العالمين. اليوم شنو اللي خدم قافرش مقابل الاخرين اللي كانوا موجودين في الشوط، مثل بريكفيلد، مثل سوفت شور، مثل ستار اوف وانز؟ اللي خدم الحصان الشوط انه كان سريع، وانا كنت منتظر وراهم الحمد لله. والمدرب قال لي اطلب حصانك من بدري، يحتاج انك طلبته من بدري الحمد لله. وقدم من بدري من متى؟ من 800. ليش طلبت من اصيل انه يحرك من 800؟ خلاص خلاص حصاني عشان تطلبه، عشان يجيك يبغى لك مسافه، يبي لك وقت عشان يسخن معك ويتجاوب. اهم شيء التجاوب الذهني للحصان. فالحصان ما يجي لازم انك تطلب قافرش من بدري. فهمت علي كيف؟ عشان يكون في مركز في الميزان. يعني قبل لا بريكفيلد ينطلب وقبل لا سوفت شور ينطلب، اسرق الشوط يعني يمشي قبله، استفيد وامشي قبله. الحمد لله هذا توفيق من رب العالمين. في شيء غير قاعد تسويه انا ما اعرف شنو هو؟ هذا توفيق من الله الحمد لله. ادى اصيل خيال ممتاز. يعني شوف قبل ساعه كان ما يدري انه بيشارك في هالشوط، جاء مكان عبد الله الراس. قال لي عبد الله ما بقادر اجي، شوي خابت امالي وضاق صدري، شوي لقيت اصيل استانست، قلت كويس اصيل ممتاز. اصيل من الخيال الممتازين. يعني اليوم انا اعطيه في الشوط 80% اصيل، 80% يعني مشى شعبه ممتازه، يعني ما عطل حصانه ولا تاخر. كل مجتهد نصيب، احنا نجتهد ونعمل والحمد لله، هذا توفيق ويا رب لك الحمد. وغير قافرش ترى اللي في المركز الثاني الدروازة الأحمر، مو ببريكفيلد بس، سوفت شور اللي هي ثالث. هل نقول إنه ضر بريفونتان مع نايف؟ انت ماشي مسار، انا استرتي بمساري، انت شايف استرتي اثنين يعني، مش استرتي 10 وداخل انا جوا. فهمت؟ بس اللجنه ممكن هي اللي ابخص بهالشيء، هي اللي تقرر مش نايف. الحاله اللي احنا شفناها او الحدث اللي نتكلم عنه ما في شيء بالنسبه لنا كلجنه سباق وتحكيم، ما حد شيك، ما حد عمل كذا، وبالتالي اعلن نتيجتنا. واللجنه معاها حق، لان حتى ايدي قال My horse little in the between the horse no big hard, you know. So I no have a chance to go outside to in the time. ستار اوف وينز رابع خلف سوفت شور. ايه جاء رابع. كم مرشحين سوفت شور، ستار اوف وينز، بريكفيلد. اليوم بريكفيلد خارج الميزان. ما هذه خيل يعني، ما في شيء يعني، كلها ما في شيء يعني. اي مدرب يعني يخاف وياه اي حصان مشارك وياه، وبالذات الحصان اللي عنده تاريخ. وتاريخ اليوم تسجل القافرش اللي فاز بالنسخة الأولى لكأس سعيد الماجد. كاس والمسافة 1400،
وفيه مرتجح. يعني شو نقول؟ كلكم شفتوا آخر سباق له 14 طول بدون كرباج، يعني بعد شو نقول؟ مرتجح صعب. صح إن اليوم معاه النجم الباهر وراجي يلا، بس أنا عقب اللي شفته منه مالي قلب أذكر أحد غير. هنا اللحظات المهمة، ترفع الراية استعدادا لانطلاقها، فتحت البوابات على بركة الله. لكن إذا بذكر شيء ثاني بيكون بسبب كلام دار أمس بيني وبين عبد الله. قوي شوطة مع جروبات. شوطة باكر مختلف. نعم ويحتاج خايف خوف رهيب. أنا بعد. ايه خايف خوف رهيب يعني. أنا خايفة يعني إنه الكلام غير يعني، لأن أنت ما أنت مطلع عليه. بكرة بنت حي مسحوب، جاته حرارة وبنسحب. يعني هو كان عندي صمام أمان يعني المرتجع، وللأسف إنه جاته حرارة وبنسحب. هاي بعد يعني أسوأ، لأن أنا خايفة إن المدير يطلع مع المرتجح. لا عقب ما يركب بسولف وياك. شوي بس شوي. أوكي. ركب الخيال وخلص الشوط، ولا شفت سلمان بس رحت الفيحان. ما أدري عنه، هو المدرب. هو المدرب، أنا ما أدري. يعني بتطلعون المدير مع المرتجح ولا لا؟ لا هو المدرب، أنا ما عندي خبر. بس يمكن اللي لازم نقوله، إذا قام مع أحد بيأثر عليه بيضر نفسه. اللي بيقوم بيضر نفسه. ما لازم يقوم معاه حصان بطل، والبطل بيضحي بنفسه ما يصير. وواحد إذا من هذول بيقوموا تفتيس ما تفتيس ما منه فائدة، بيجي آخر واحد مقطوع. يعني بنقول تبي تقوم مع مرتجح، أنت بطل بتسوي شيء، ما أنت ببطل تراك تعبت نفسك على غير فائدة. لتغازل كأس أفريقيا إلى ختام هذا الأسبوع، وقيمة الجائزة 150,000 ريال. المدير مثل ما قلنا بالضبط، بس عبد الله ليش سوى كذي؟ يعني هل عشان بنت حي مو موجود، ولا عشان ما يبغيه يطلع مع المدير، ولا عشان مرتجح استرد برا؟ الله تصير مشكلة تعيق مرتجح. الله يعني مو بأنه مشكلة يعني كبيرة، لا إن شاء الله أن نتفاداها، بس إنه مين من صالح يعني إنه الخيل الزينة سردها كلها جوا اللي وراجي الله سريع، سردوا 3 من 4، أنا استردي برا، يعني ما مدينا أمسك الحديد على حصان سريع. بس ما تشوفون إنها صارت من صالحة بدال العكس؟ بنفهم بعدين أحسن. مرتجح في المرتبة الثانية، ديربي المتعة، هنا استمتعوا فأنتم في حضرة الكبار. راجي يلا والله قرب حق مرتجح. بس صدق لازم تفكر عادل في شوط مرتجح. ايه صح. اليوم بتنام وتفكر شو تسوي فيه بكرة؟ ما نم، احنا بنايمين. نسأل الله التوفيق يا طويل السلام. اوكي، ما بننام وننتظر مرتجح. يقودهم من المركز الأول إلى الصدارة بشعار سمو الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز، يغرد وحيدا يصدح في هذا الجمال. مرتجح يتقدم إلى أدغال أفريقيا وإلى كأس أفريقيا. هنا التقدم المميز، هنا العطاء، هنا مرتجح. جمالك جمال، حضورك مميز. استمتعوا فأنتم في حضرة مرتجح، استمتعوا فأنتم في حضرة اسطبل سمو الأمير فيصل بن خالد. ومن في غير مرتجح، بس بعد مرتجح اليوم غير. شيء بسيط بس. وش الشيء البسيط؟ إنه ما خليته يعني العادة نطلبه ويمشي، قلت لا هده شوي. يعني الخيل اللي جوا اللي هو راجي الله والمدير كلهم سرعة، فصعب إني باخذ دربزين عليهم، ولا لازم بالقوة بحصاني، فصعب إني بعطيه سرعات يعني عالية ويوصلني للفينش. خيل الدخول فيه شانس. بس قلت لكم مساعة البوابة اللي ما كانت عاجبة عادل في هالشوط مشت صح مع مرتجح. أكيد يعني إذا كان معك حصان سرعة تفضل البوابة الداخلية، لكن الحمد لله يعني حتى إن كانت البوابة 10 أنا كنت خايف إنها تكون عائق، بس الحمد لله كانت عكس ذلك، يعني الحمد لله كانت فايدة لي. إيه يعني تخيلوا بس إن على اللي سواه المدير مرتجح كانت بوابته يمه، ايش بيصير؟ شفت بجنبي هديت انا طبيعي، يعني المدير كان عندهم شانس ثاني لو النجم الباري يجي من ورا، صعب اني بروح معاه وانا ما عندي الا شانس واحده بفرط بحصاني، فهديت لما 800 بس بسم الله اليوم طلبت حصاني ما تنازل المدير. الله مشيت الله. فاخر الامتار كان نبع الطيب جاي. لا صعب، انا الحين ناقد على نفسي اني ضربت كرباج، والله انا ودي اني ما اعطيته كرباج بسم الله عليه، الله يبارك له هلم. عيل ولا بنسال عن احد ولا بنشوف عن احد، مرتجح
وبس. لحظة، في شيء لفت انتباهي اليوم بين هالثلاث أشواط. أليكسس اللي كان المفروض يكون مع جوهر الناريز، وايضا رباعي مع جوهر الناريز مع ستار اوف وينز. هنا نشاهد ستار اوف وينز قادم الى المركز الثاني مع النجم الباهر. بالمتعة هنا استمتعوا فأنتم في حضرة الكبار. بس كان عندنا خيال لكس موقف. في الشوط السادس حافل 34 وقفناه لعدم الجدية، عدم استحداث، مش إهمال، عدم استحداث. 16 اسما فتحت البوابات اندفاع موفقة لجياد وأفراس الثلاث سنوات فأكثر. وعلى عدم استحداث الجواد يعني يفترض أنه يكون ما جاء إلا سابق، يعطي أداء فوق الحصان، ما جاء للتدريب أو للجاهزية يعطى. Say why I don't push the horse. My horse was dead, so why are you gonna push him? Why are you gonna kick the horse? Sometimes when we do that, they suspend us too. So هذه عدم الجدية. أنت لما تجيب خيلك لازم يكون عندك الخيل هذه قدر ما تستطيع تورينا أن فعلا مشاركتك مشاركة جدية أو أنك استحدثت جوادك. Yeah, he say you should be make hands and hilt with the horse, but I say no way to he come even play, even 5 or 6, he never be in that place because he was dead. He was dead already. Yeah, the horse was dead. وإذا كان المدرب معطيه الأوردر هذا؟ Yeah, he told me as soon the horse finished, just leave him. So they told you just go and don't do anything with the horse, just let him run. Yeah, you know, and also, I don't know why they punish me if I'm doing what the trainer says, you know. And they asked to the trainer and the trainer said yes, I say that. هذه الحالة هذه بالذات لازم نجيب الاثنين، المدرب والخيال، ونسألهم قدام بعض. فمن أسئلتنا لهم استخلصنا أنه فعلا الخيال وضع جواده لمجرد أنه المدرب قال لك تدريب، والمدرب راض عن الركوب، وبالتالي غرم المدرب مبلغ وقدره. They consider that was wrong, and what Salman said and what you said is wrong, and they got you suspended? Yes. Okay, so they suspend me and stop the horse for a week, and also they put on 5,000 to the trainer. بس اللي ما فهمته ليش سلمان قال حق أليكسس كذي، أو ليش تصرف في هالشوط كذي أصلاً؟ شنو كان الهدف؟ I don't want to lie him because I don't do anything to the horse. So if I lie him, maybe they can give me a more date. You know how is that people doing? وإذا قال المدرب نفس الأوردر، إذا قال لا تسوي شيء بحصانك، بس هذا هو لازم، ما هو شرط ياخذ الكلام هذا. مدرب الخيال يقول سوري I cannot ride your horse. مدرب الخيال يقول سوري I cannot ride your horse. وحاولنا نسأل سلمان مرة ومرتين وثلاث بس ما رضى. بدي أسأل عنه، مهم عندي أسأل عنه. بنسولف عن الشوط. وأوقف الخيال لمدة 6 أسابيع، الظاهر من 6 أيام، من الحفل 37 إلين وصل الحفل 42. هذه إيقافه. I don't know for what he stopped me. Actually I didn't know. And I he can stop me, but why he give me 6 days for nothing? Sometimes the jockeys kill the horses or try to pull off some jockeys down, and they just give me 1 day, 2 days, and I don't do anything. They give me 6 days. هذا النظام. احنا ما ودنا والله لا نوقف لا يوم ولا وين، ولكن هذا النظام، احنا كلجنة هذا نظامنا. هذا النظام ماشي على شنو بالضبط؟ وشنو اللي فيه ممكن يتغير؟ وشنو اللي فيه غير قابل للنقاش أصلاً؟ أروح لأي دولة بالعالم حلو يصير باللجنة واحد.
في أشياء صعب نتكلم فيها قبل ما نتكلم عن اللي قبلها. أجل شلون حكم؟ نقول غلط أو لا؟ وحتى لو حكمنا أنا وأنتوا نعرف إن أحكامنا مو دايما صح. أقول لك كذي ما عندي رأي في الموضوع حتى الآن. لا ما عندي حقائق أستند عليها. رأيي مو دايما مهم، وفي النهاية تأكدوا إن بقول الشيء في الوقت الصح وبالكلام الصح. في النهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخير.